اذا ثاني انتصار لفريق شباب محمديه. لا، ماشي هو الثاني، ماشي هو الثاني. يعني بعد الترأس. لا، ان شاء الله، لا، هذا هو الثالث، هذا هو الثالث. والحمد لله بعدا اللي دخلنا لهذا الاستاد، الحمد لله، بارك مسعود وهذا. ولكن الله يخليكم، رحيم، عندكم رحيم ولا غادي يدير لكم déclaration؟ ولا رئيس. واخا الفوز ماشي ديالي انا، الفوز راه ديال الفرقة وديالكم كلكم. اي بلا شنو الراي ديالك في فريق شباب محمد مستقبلا؟ والحمد لله، ان شاء الله كنتمنوا المستقبل يكون احسن من هذا الشيء اللي كاين، والحمد لله ان شاء الله الدراري راهم دابا طالعين في le rythme ديالهم، وان شاء الله من هنا للاخر ديال السنة ان شاء الله كنتمناو باش نكونوا ان شاء الله في les 5 premiers ان شاء الله. كنتمنوا جماهير الجوج المحمدية. اللي كنشكرهم بعدا اللي جاو اليوم، وكنطلبوا منهم باش يجيو مازال اكثر.